السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب بكم في قناة عصافير هرم. النهاردة هنتكلم على خلطة جميلة جدا جدا عن تجربة جربتها للعصافير بتاعتي، وما شاء الله ما شاء الله عليهم. يعني ال- الإنتاج بتاع البيض كان ما شاء الله كويس جدا. ما شاء الله يعني العصافير عندي كانت بتبيض ما شاء الله 6 أو 7، وكان ما يبقاش فيهم بيض بايظ. مفيش بيض فاضي خالص، ما شاء الله عليهم. البيض كله ما شاء الله، يعني حتى الزغاليل ما شاء الله عليها، يعني طالعة كويسة جدا جدا جدا. بالنسبة للخلطة ديت مفيدة جدا جدا. تمام. وبالنسبة للحاجات اللي في الخلطة أنا عامل لكم في فيديو تحت، هتلاقوه تحت في الوصف كده. اللي حابب يعرف كل حاجة فايدتها ايه، فوائد مثلا الفلفل، فوائد البيض، فوائد البنجر، فوائد البطاطس، الفلفل، الجزر، عامل فيديو تحت في الوصف. عشان ما اطولش عليكم، يلا بينا يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين كده، فلفل، بطاطس، بنجر، بيض، فلفل اللي هو الالوان، الجزر. زي ما انتم شايفين هنقطع الفلفل كده. واهم حاجة بالنسبة للبذر لازم ننضفه كويس جدا. زي ما انتم شايفين بطلع البذر ازاي اهو. تنظيف يا جماعة البذر كويس جدا في الفلفل، عشان البذر ده مش كويس يعني العصافير. وقطعه كده شرايح شرايح، وبعد كده قطعه ايه، حتت صغيرة زي ما حضراتكم شايفين كده. قطعه شرايح صغيرة. بعد كده هنفض مطرح البذر، اشيله خالص، وقطعه حاجات صغيرة جدا جدا جدا. طبعا احنا بنقطع الفلفل هنا عشان انا عايز احطه لهم مع الخلطة اللي انا عاملها، لكن احنا لو في الفلفل بنحط القرن الفلفل كده عادي. و هم بياكلوه بقى من القرن الفلفل وهو سليم عادي، بس عشان انا عايز احطه لهم ايه في الخلطة اللي انا بعملها دي. نمسك الفلفل الالوان ده برضو. الفلفل الالوان دوت فوائده كتيرة جدا جدا للعصافير يا جماعة. وزي ما قلت لكم انا عامل فيديو تحت هتلاقوه في الوصف، في بقى الفوائد بتاعت الخضروات كلها بالنسبة للخضروات اللي العصفور ممكن ياكله. الخلطة دي يا جماعة مفيدة جدا لأي عصفور، هو بادجي أو كوكتيل أو روز فيشر، أي عصافير من أنواع الطيور كلها. الخلطة ديت مفيدة جدا جدا جدا. قطعه برضو شرايح صغيرة، وقطعه ايه بعد كده اللي هي المكعبات صغيرة عشان يعرف العصافير تعرف تاكله. وزي ما انتوا شايفين كده، بصوا انا بحاول اقطعه، يعني بفرمه بمعنى صح، يعني حتت صغيرة خالص يعني اهو. برضه هفضيه كده. قطعنا الفلفل اللي هو الحراق، والفلفل اللي هو الالوان. ده بنجر، ابشر البنجر، ابشره كويس كده زي ما انتوا شايفين حضراتكم. البنجر ده مفيد اصلا للانسان، ومفيد للطيور، البنجر ده ممتاز جدا جدا جدا. وبعدين ما شاء الله بيديلهم جسمهم بيبقى حلو، بيديلهم نشاط كمان. والفلفل الالوان ده بيديلهم نشاط. بشرت البنجر زي ما انتوا شايفين. دي بطاطس، ابشر البطاطس. وزي ما انا قلت لكم البطاطس فيديو قبل كده، في الفيديو اللي فات ده قلت لكم، الفيديو اللي تحت الوصف قصدي، قايل على البطاطس اللي تتبشر اهو. بعد ما بشرتها لقيتها طويلة، فانا بقى ايه بحاول اقطعها ايه حتت صغيرة برضو.
احاول على قد ما اقدر اصغر البطاطس احطها بعد كده. وعندي جزر مبشور اهوت انا بشره دوت، في جزر مبشور في الطبق. امسك البيضة بقشرها، البيضة بقشرها بشوكة، وافضل كده اهرسها كده، اهرسها كويس برضو. واحاول على قد ما اقدر القشر نفسه اهرسه جامد برضو، احاول اخليه صغير جدا برضو. اهو افضي البيض. بالنسبة للبيض ده يا جماعة، صحيح في ناس بتقولي عندهم العصافير لما بيعملوا بيض بالبصمات العصافير مش بتاكله. لا، جرب البيض مع الخضروات ديت كده، مع الفلفل والبطاطس والجزر. جرب كده الموضوع ده، هتلاقي العصافير مش بتاكله، بتعشقه. تمام. وهحطهم برضو ايه في الطبق زي ما انتوا شايفين كده. الم البيضة كلها. طبعا انا عامل كمية صغيرة علشان خاطر طبعا الفيديو ميبقاش طويل. عامل كمية صغيرة. جزر اللي انا بشره هجيبه مع الخلطة اهو، وافضل اقلبه كويس جدا جدا، البنجر بالبطاطس بالبيض بالجزر بالفلفل الالوان. افضل اقلب كويس جدا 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 زي ما انتوا شايفين. افضل اقلب كده. انا دلوقتي بحاول على قد ما اقدر اخلطهم كلهم مع بعض واقلبهم تقليب كويس. بس كده وكده تقدر تقدمه العصافير ان شاء الله باذن الله. انا ناوي اعمل ابلكيشن ده يقولك على الاسعار بتاعه العصافير وال والاكل، اسعار الاكلات والاسعار الاكل. وان شاء الله قريب باذن الله ناوي اعمل الابلكيشن ده. بس اهم حاجه ما تنسناش في الاعجابات والاشتراك في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.